غادي نعاتبك في حاجه، غادي نعاتبك في حاجة ونعرف بلي تتقبلها. لا لا لا، نعرف بلي تتقبلها. شوف، انا ما نعرفكش، ما نعرفكش، نعرف بلي غادي تتقبلها. نفهمك حاجة برك، نقدر نفهمك حاجة برك. يعني كي تدخل في مجلس تسمى من اسمح لي، يعني من الادب برك تقول للناس مرحبا بكم مش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاهدوا كيف قام رجل جزائري بالاتصال بالمغني لطفي وفضحه أمام كل الجزائريين، وقال له: لماذا دائما تقول فقط السلبيات عن الجزائر ولا تقوم بذكر الإيجابيات؟ لنشاهد ما قاله في الفيديو. مرحبا بكم مش هكا. قلت السلام عليكم، قلت السلام عليكم، ما خليتنيش نكمل. قلت لك نعرف باللي غادي تتقبلها، لانه السمعة نتاعك عند الناس يقولوا لي باللي مهما كانت الملاحظة يتقبلها. يعني الاحسن السلام، ما كاش كيما السلام. معليش. يعني عمري ما شفتك، عمري ما شفتك. انا اليوم غادي نطرح عليك سؤال. الجزائر كي تبان لك فيها ايجابيات ولا ما فيهاش؟ انا هذا هو السؤال اللي نطرحه للناس. يجي سمو، عمري ما شفتك في les lives تاوعك ذكرت حاجة من المحاسن الجزائر، toujours طايحة على الجزائر وكانه مكلاسيه. Par exemple الا كاين 243 دولة في العالم وكانه الجزائر مكلاسيه 243. عمرك ما عندك حاجة اللي تبشر بالخير في الجزائر، و surtout نتوما نتاع المغاربيه. قلت لك avec tous mes respects سي لطفي. Y a pas de souci، بصح ما تنساش يا خويا العزيز، اذا ما شفتنيش ça veut pas dire ما قلتش، ça veut dire si شفت، نتبع. انا المغاربية هذه ضربه لي في الراس. تعرف علاه ضربه لي في الراس؟ تعرف علاه ضربه لي في الراس؟ تعرف علاه ضربه لي؟ ولو انه نقول لك حاجه، عبد الله انس، عبد الله انس جاري في البلاد، جاري في البلاد. عمري ما شفت جماعة نتاع المغاربية ذكروا un avantage تاع الجزائر، وكانه الجزائر غير des inconvénients. سبحان الله كريم. اذكر لنا سيدي باش نذكرهم، انا نقعد كاين بزاف، كاين بزاف. تفضل تفضل تفضل، ما اعطينا. يكفينا النظام الحالي، النظام الحالي. انا الجزائر لا تزول بزوال الرجال. اليوم راه كاين تبون، غدوه يموت تبون ولا يقلعوا يجي واحد اخر. صح. النظام الحالي يكفينا. ماد منحه للشباب، السكن باطل، منحة بطالة، السكن باطل. كل البطالين. السكن باطل، السكن باطل، واه ولا لا؟ واه ولا لا؟ نكتب اخويا. السكن باطل، واه ولا لا؟ واه ولا لا؟ نكتب اخويا، نكتب نحفظهم. السكن باطل. للبطالين. البطالة للبطالين. صح. المشاريع الحمد لله، المشاريع يعني الجزائر راها entre de bonnes mains، malgré que كاين نقائص، malgré que كاين نقائص، و le monde entier فيه النقائص. انت راك في لندن، le monde entier فيه النقائص. انا j'ai eu l'occasion de visiter، بحكم اني متواجد في اوروبا، j'ai eu l'occasion de visiter 30 pays، ما كاش pays ما لقيتش فيه النقائص. وشنو هو النقائص؟ تختلف من بلد لبلد. على الاقل الانسان كي يبغي ينتقد، que ce soit بلد ولا ينتقد موضوع، في النقد عندنا le côté positif و le côté négatif، ونديرو الا كاين ال côté positif بزاف نخرجوا بنتيجة هاي راها تبشر بالخير، الا كاين ال côté négatif بزاف النتيجة هاي راها تبشر بالشر. بصح انتوما ما كانش واحد يذكر المحاسن تاع الجزائر.